بكم في بنة البلاد مع الزيت عافية، وصفات سهلة وبنينة اللي راح تخلينا نسافروا ونكتشفوا الجزائر بطيابها. نبداو رمضان بوسط الجزائر، وحبينا نكرموا مدينة عزيزة علينا، مدينة الورود بليدة، بوصفة بطاطا فليو خفيفة وبنينة. هيا نبداو.